عندي هذه. السلام عليكم البنات، ما تنسونيش تشجعونا، بارطاجيو في la chaîne، دار داركم، قناة قناتكم، ونشجع اختكم. voilà عندي هذيك ال éponge، كيفاه نزير عليه ما يهبطش. شريته ب80,000 الواحد. voilà كيفاه جا كحل، جا مليح، جا الشباب وجا هايل. ونروح نجيبك الحوايج واحد اخرين ثاني. voilà ونزيد عندي هنا mètre à la ouate، عندي غير البساط واحد نديروه بال caniche. عندي ثاني ال mètre à la ouate هذه شريتها ب30,000 الوحدة. كاين اللي يبيعو ب70,000، ب35,000، كاين يبيعو ب30,000. أنا شريتها ب30,000 الوحدة. الوسط الواحد، الا حبيتي تحطي ثاني جوج متر تاع la ouate تحطهم، الا حبيتي المتر وحده متر وحده. انا الموله تاعها حب الترقيق ما يجينيش خشين. voilà واش عندي ثاني؟ عندي عبد الرؤوف، شريتو زوج المترات، وجوج المترات جاتني 30,000 في الزوج. غير قولي زوج المترات ب20,000، عفوا 10,000 المترة، شريتها ب20,000. بهذاك ملاس جا خشين ما يجيش رقيق، هذاك اللي ماشي مليح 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 مليح. هذا جا مليح، كاش كيفاه تجي خشين ما يظهرش. وعندي هذه ثاني، هذه راهي غالية، شريتها 75,000 المتر. عندي هنا غير المتر، الوسط الواحد غير المتر. شوفه كيفاه تبري، كيفاه جات ثقيلة، ما جاتش خشينة، جات خشينة. ثاني كيما هذه ثاني جات باهية، جات سخ وجات تهبل. عندي فيه المتر، شريتها ب75,000 المتر، ودرك كلش غالي. عندي ثاني caniche، حنا نقول caniche وانتم ما نعرف كيفاه تقولوا caniche، حنا نقولوا caniche. caniche هذا شريته ب38,000 المتر. عندي ثاني المتر تاع ال caniche، ال caniche باش ال caniche وهذيك اللي تبري ب75,000 غير المتر، المتر وحده، ماشي كيما مالسنا ولا عبد الرؤوف. هذا ال caniche ثاني كيف كيف يجي يسخفها، كيفاه جا خشين، يجي يسخف ويجي يهبل. وواحد العروسة ربي زينها السعدة سعدها والدريه صالحه وسط الناس، الخياطة تاع البساطنا ولا الحاف كيف كيف. الى عشنا ربي نروح نخيطو، نروح نغرزوه وتشوفوا. عندي ثاني، انا عندي هذه باه نقطع عليه والخيط les couleurs تاع caniche وتاع عبد الرؤوف والله مالاس. والخيط هذا كي نروح نشري الخياط نتاعي نخيط ونهز هذاك الكبابه وندير هكا، الا ما يتقطعش نجيبه، الا جا تقطع ما نجيبوش. علاش؟ باه البساط نتاعك يحكمك سنتين، يحكمك حتى 10 سنين، 15 سنه، ما يتقطع ما والو. ولا شريتو هذاك صحيح الخيط هذاك. وعندي البرا مازال ما جبتهاش، راهي هنا تشوفها في الغرزه تاع اللحاف نتاعي ولا ال caniche نتاعي كيفاه جا. وعندي هذه ولا عندي هذه، راهي نقول لكم دروك نروح نطبقهم غدوه لحيانا ربي. نروح ندير الكادر نتاعي ونجيب الكادر نتاعي ونجيب الحوايج نتاعي ونغرز على الحاف نتاعي. voilà كيفاه دروك نطبقهم هكا باه ما يكمشنيش كي نروح نخيط الوسط نتاعي، يجي الشباب، يجي هايل، يجي سخف ويجي هبال. وحده كتحط راسها تتعلم كل حاجة، واحد مازال في الدنيا يعرف كلش، راهي نتعلمو حتى نموتو. voilà واش ندير، راهي نطبخهم كامل ونسقمهم كامل باه نلمهم غدوه ان شاء الله. راني رايح ندير الحاف نتاعي، نغرز على الحاف نتاعي. ولا عندي زوج مترات تاع عبد الرؤوف، voilà نطبقهم نسقمهم كامل باه ما يجينيش الوسط نتاعي يجيني والله مكمش شنو يجيني مخربش هاك كامل. voilà عندي هذه زوج مترة، عندي هذه زوج المترات، عندي هذه المترة، راكم فهمتوني. هذه المترة، وعندي ثاني المترة تاع la ouate وال éponge، على بالكم ال éponge غير واحد برك. وعندي هذا الخيط، normalement عندي وحده، الا انا خصت ندير وحده ونص الحبابة تاني تاع الخيط. وعندي هذا البلوجي هذاك، هذا اللي راه يخدم الخدمة تاعو. الحاجة نقصها. ما تنساوش في j'aime، partager في la chaîne، دار داركم، قناة قناتكم، شجعت اختكم. الى اللقاء.